الإمام الحسين للمخيم، يستقبله الإمام زين العابدين. الإمام يتوكع على العصا، شي يقول للحسين؟ يقول له انفطر قلبي على فراقه يا سجاد، واشوف الولد ما هو يا لولا. ما الايام 3 ايام صار له. يقول بويا انفطر قلبي، انفطر قلبي على فراقه يا سجاد، واشوف الولد ما هو يا لولا. لعب بي زمان شراد، ما راد اخذ زهرة حياتي ولب لفات، ثار الولد ما مقسوم وانا سنين ربيت. علاو ابوي. يقول بويا وانا سنين ربيته، وانا سنين ربيته، ثار الولد ما مقسوم وانا سنين ربيته. اي والله بقلب ضميته، لو ان ندري يصيب الموت كان بقلب ضميته. الام اذا راح الولد تموت الف ميته، والابو لو راح من الولد قول انهجم بيته. ما اقدر اطب، ما اقدر اطب للبيت ولا بالعب. الحسين لما رجع للمخيم يقولون سمع زينب تبكي بكاء عاليا، قالها خويا زينب لمن اشوفك جاي تبكين بكاء مو طبيعي، خويا زينب اصبري، خويا زينب اهدئي، لمن هذا البكاء؟ قالت لا ترى عليك انا اكثر بواكي، ترى عليك يا زينب. قالت لاخويا انا اكثر بواكي، ترى عليك اشوفك من حنوك الحال ما بي، اشوفك من حني او كل حال ما بيك، وليدك راح ما يرجع بعد ليك، فقده يظل الدوم ما بي. قال اخويا زينب كأنا هاي المصيبة ما مألمتني، خلينا نروح للاخو. قال لها اخويا زينب كأنا هاي المصيبة ما مألمتني، لكن راح تجينا مصيبة تألمني وتكسر ظهري. ايابا. قالت له اخويا بعد راح تجيك مصيبة تكسر ظهرك. اخويا ابو علي اي مصيبة؟ يا مصيبة. قالها الربا وياي، الربا وياي، راح افقد اخوي، الربا وياي. سيد فاضلي. ابو فاضل مو؟ سيد فاضلي. يقلها اخويا الربا وياي، الربا وياي، راح افقد اخوي، الربا وياي، راح افقد عزيز ونور عيناي، من يعتن الوالي على الماي يفردون عن كان حماي. تنشل يا زينب بعد يمناي. الحسين يروح يم مصرع ابو فاضل، شي يقول لزينب؟ يقلها راح القتلك راح فقدنا فقدت، ما دامت عضيد وياي خوت. يقول اخويا موش وقته، موش وقته، نام يا ابويا موش وقته. خويا هالنوم يا خويا موش وقته، خويا ما تنسى يا زينب. خلنا نروح نرجع انا وياك للام. الام المعصوم يتكلم عن الام، يقول: الام الثكلى الوالهة على ولدها. ليلى لما سمعت بهذا الخبر، بخبر علي الأكبر، يقولون خرجت من المخيم حافية القدم، تركض، تقوم وتطيح، تقوم وتطيح. وين رايحة؟ للحسين. لكن بهاي المسافة تنعى ليلى أم الولد، تنعى وهي واضعة يدها على حاجبها. ايش قالت له بالله؟ قالت: لا لا يا ابو الولد، جيب الولد لي. آخ يا علاو ابويا، يا علاو. قالت: لا لا يا ابو الولد، جيب الولد لي. ابويا قضى عمره مش قايل لي. يما على رجلي ما نحضنا وحط على رجلي. يشفع لك الامام الحسين. اي يما، وانا سنين ربيت من الوالدة وسنين ربيت. يما، الموت ياخذنا تمنيت، قالت: خالي البيت لا ارجع واشوف خالي. ما اقدر اطب. وحقكم، الام اذا فقدت الولد بعد لا تهدأ ليلا ولا نهارا. والمعصوم يتكلم عن الام، يقول: الام الثكلى الوالهة على ولدها. انا احد المشايخ ينقل لي، يقول لي: شيخنا، فرد يوم من الايام انا كنت في مقبرة وادي السلام، وليد شاب ويا امه. احنا امهاتنا لما ينعن، تدري ايش ينعن؟ تقول: ايش بيا ما رحت ويا يدفنون؟ اهلنا ما يخلون النسوان تروح ويا الجنازه، مو؟ هاي مع الاسف. الام تقول: ايش بيا ما رحت ويا يدفنون؟ ابكي على الولد واعمل عيون، كون يرضون انام بمكانه كون. لا، يقول هاي الام راحت ويا ولدها وهي شايله جنازه ابنها، او دفنت اولادها بيدها، او قعدت يم القبر من الصبيح الى ان صار وقت الغروب. اجوا ليها اولادها ابناء عمومتها، قالوا لها: يلا يما يا معوده، كافيك من البواكي، ترى انت راح تموتين، يما كافيك، فدوى اخديلك، قوموا من هذا المكان، يلا ابكي لكن يلا رجعوا ويانا، قوموا من هذا المكان، هاي مقبره وهاي قبور وما نصير قاعده بهذا المكان، مو زين، ما يجوز. قالت: يما، بعد انا ارجع للبيت هاي انسوها، بعد انا ارجع وياكم للبيت لا، بعد ما ارجع، وحتى لو اقوم من قبر ابني ما اروح وياكم. وين ترحين؟ قالت: اروح لعلي بن ابي طالب. يا انا سميت علي، سميت علي بالعباس على علي بن ابي طالب. قالت: اروح لعلي بن ابي طالب. المهم مولانا، قنعوا هاي الوالده، قالوا لها: يلا يا معوده قومي. قالوا قامت من قبر ابنها، وين ما قامت صارت مقابيل قبه امير المؤمنين. تدري ايش قالت؟ قالت: دخيلك يا علي، هل صار الغروب؟ ابن من الصبح يمك دفنته، صحيح الله ورسوله ما يقصرون، لكن ليلة الوحش الريدك. وصلت علي، قلت له: علي بن ابي طالب، يا الحسين، دير بالكم على علاوي. قالت: دخيلك يا علي، هل صار الغروب؟ ابن من الصبح يمك دفنته، صحيح الله ورسوله ما يقصرون، ما يقصرون، لكن ليلة الوحشة نريدك انت. ليش يا الوالدة؟ ليش يا الأم؟ يقول كله من الأولاد ثار وجع القلب، كله من الأولاد. ابوي علاوي، ابوي خلاص قلبي. يقول. لعب بي زمان جراد ما راد، اخذ زهرة حياتي ولف لفاد يا ولي ولي سالف وياي يقعد يا يمه وسالف، وش عجبك من نومتك هاي؟ من رفت جلاي عرفتك متت من رفت. بالعباس قلبي يرف الوحد، اريد اسكت قلبي ما اقدر، ما اقدر، هو قلبي يتحرك. وتعوض رباي تكبر قلت وتعوض. ابويا شحلات طولك، ابويا شحلات طولك. لبني الك بيت الحزن بالدلال لبنية وتهل بدم دموع العين. انا لبني اطلبك بالذي غذاك لبني لبني توسدني الذرع عند المني. مريض انا قلت علاوي يدفني. عادوا إن رجعوا لأزرعن طريق الطف ريحانا يا الله يا الله يا الله. ولك اليوم ثالث ما اشوف طولك. لأمواتكم الرحمة والرضوان، ولكم الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه. وبعد برنامج الدنيا هكذا، هاي الدنيا لو تخلد أحد جا خلدت أهل البيت اللي أفضل خلق الله عز وجل، لكن الله يخاطب الرسول يقول له إنك ميت وإنهم. إلهي بعظمة الإمام الحسين، بغربة الإمام الحسين، ببركة الإمام، اللهم شافي مرضانا، اقضي حوائجنا، ادفع الشر والبلاء عنا. اللهم تقبل هذا القليل منا واجعله ذخرا لنا في الدنيا والآخرة. الحاضرين والسامعين اللهم احفظهم فردا فردا. اللهم ثبتنا على ولاية أمير المؤمنين. وإلى أمواتكم وأمواتي وأموات السامعين ومن مات على الولاية والدين، وبالأخص إلى أرواح أموات أصحاب هذا المحل جميعا، وبالأخص إلى روح المرحوم السيد علي رحمه الله من ذكره وقرأ له ثواب المباركة الفاتحة مسبوقة مهداة مزكاة ثلاثا، صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.